هل أصبحت قناة الجزيرة القطرية في قبضة لوبيات النظام البغيض لكبرانات الجزائر؟ فضيحة إقالة الإعلامي المخضرم عبد الصمد ناصر من قناة الجزيرة لا لشيء سوى لأنه رفض المساومة والخضوع لإملاءات اللوبي الجزائري وشركائه من القطريين المتواطئين. هنا وجب التنبيه أننا ننتظر موقفا شجاعا من بقية مغاربة قناة الجزيرة والقنوات العالمية الأخرى، تضامنا مع ما حدث مع زميلهم وابن بلدهم وكذا مع نساء وطنهم. قناة الجزيرة ربما شاخت وتراجع تأثيرها بتعدد منافسيها وكذا بتقاعد ووفاة وجوهها التاريخية، وأيضا مع تراجع دور الفضائيات في صناعة الرأي العام لصالح وسائط التواصل الاجتماعي. فهل يعقل عدم اتخاذ موقف مماثل في حق آخرين، خصوصا الصياح الناهق راجي الذي يتفنن في أسلوب الكذب وتزوير الحقائق، وكذا بدا أنه منبع النفاق والشقاق ومساوئ الأخلاق؟ دولة بغازها ومقدراتها الطبيعية وبكبراناتها وجنرالاتها تهزها تدوينة صحفي. أي دولة هذه التي يتجند دبلوماسيوها ووزارة خارجيتها من أجل تدوينه؟ ألهذا الحضيض وصلتم؟ لقد أوجعكم رواد التواصل الاجتماعي، فكيف إن تصدى لكم الإعلام الرسمي بنفس طريقتكم الفجة والساقطة؟ حتما سيصيبكم السعار أكثر مما أنتم عليه، وحتما ستكونون مضطرين للنباح أكثر وأكثر. يا جزيرة صارت فعلا جزيرة مقفرة وخالية، اليوم أقول كما يقول كل المغاربة: كلنا عبد الصمد، كلنا ناصر ومنصورون، كلنا مع ثوابتنا الوطنية ولن نحيد عنها قيد أنملة ما حيينا. وربما قريبا سنرى بونيف وابن سديرة على شاشة الجزيرة، فهنيئا لكم بيعكم الذي تبايعتم به، وإن غدا لناظره قريب. استبدالكم الذي هو أدنى بالذي هو خير، وإن غدا لناظره قريب. دمتم في رعاية الله، وإلى لقاء قريب بحول الله.